مرحبا. تأسف صوتي يعني شوي رايح. أنا قبل فترة بسيطة قررت أكتب مذكراتي. هلا هي المذكرات يعني هي ممكن الواحد يعملها مثل قصة، بس ممكن إنه يطلع عليها بعمق أكثر وبكتشف إنه كثير من الأشياء اللي هو عملها، كثير من الأمور اللي هو قرر يعملها يعني هي مش حكمه هو، يعني كان في إشي أقوى منه اللي جره يعمل هذا الإشي. أنا ولدت في قرية بير زيت. هذا يعني عيلتي وسيدي وجدي وأبوي بالنص لسه يعني ما كانش متجوز. سيدي هذا قرر يبني بيت بعيد عن البلد في منطقة كلها كروم زيتون وفيها ينابيع مي وفيها برك سباحة وكذا. فأنا ولدت في المكان هذا وتربيت فيه لغاية ما صار عمري 5 سنين. 5 سنين أبوي توفى، فاضطرت أمي، إحنا كنا 6 إخوة وأخوات، فاضطرت أمي تحطنا في مدرسة داخلية في بيت لحم بيت جالة. بس بالطبع يعني كل صيفية 3 أشهر الصيف كنت أقضيها بهاي المنطقة هاي. فهذا كله ربى عندي حب للأرض. وأنتم إذا يعني اللي براقب أعمالي الفنية بشوف إنه تقريبا 80% من أعمالي الفنية فيها هاي الأشياء. في المدرسة كان في المدير تبع القسم الداخلي كان واحد ألماني، وكان فنان للصدفة يعني. فهلا بالطبع هذاك الوقت احنا بنحكي عن أواخر الخمسينات، ما كانش في لا تعليم فنون في المدارس ولا حدا مهتم بهالموضوع هذا. هو كان فنان، فهو لاحظ انه في عدد من الطلاب بيحبوا الفن، فعمل نادي فني، وانا دخلت بالطبع بالنادي الفني واهتم فيه كثير الأخ. من ضمن الشغلات اللي عملها معي اللي هو شجعني على الدخول في مسابقة كانت عملتها الأمم المتحدة لأطفال العالم كلهم. مسابقة اسمها قلوبنا تحنو إلى السلام، شيء من النوع يعني. فأنا على مضض يعني شاركت في هاي المسابقة وبالصدفة كسبتها. هذا الحكي سنة 61 تقريبا. فحطوا عملوا كتالوج وحطوا صورتي على الغلاف وصورتي وأنا طفل جوا الغلاف. وأهم من هذا كله أعطوني $200. ال $200 احنا بنحكي عن سنة 61، يعني أنا كنت بقدر أبني بيت فيهم. يعني أوكي، يعني أنا يعني حالتنا المادية تحسنت يعني مباشرة، بس أهم من هذا صار الكل ينظر لي إني أنا فنان. يعني في المدرسة الأساتذة الطلاب، وبعد شوي صار القرية تبعتي برضو تنظر لي كفنان، وصار أي واحد مية أبوه ولا مية سيده يجيب لي صورته صغيرة أكبر له إياها، وتقريبا صرت أطلع مصاري منيح من هذا الشغل. هاي النظرة كلها إلي من قبل المجتمع، من قبل المدرسة، من قبل الأساتذة والكل. يعني أنا لما أنهيت المدرسة سنة 65 تقريبا ما فكرت كثير شو بدي أتعلم. يعني أنا يعني مباشرة قلت بدي أروح أتعلم فن. وهون بيجي دور، يعني صار عندي أنا بعتبره نوع من غسيل الدماغ من قبل الناس المحيطين فيه، من عائلتي، من القرية، من المدرسة. يعني القرار يعني هم أجبروني عليه. هذا أحد الأمور. بس أنا يعني بالطبع مش زعلان يعني من الأمور هذه. هلا رحت تعلمت ورجعت وبديت أتعرف على فنانين.
نبيل عناني، عصام بدر، فنانين بهذيك الفترة. ووقتها اكتشفنا انه في تقريبا 18 فنان عايشين بالضفة الغربية وقطاع غزة. فقررنا انه نعمل اتحاد للفنانين. اتحاد الفنانين هذا كان ما اظنش يعني انه احنا وقتها كنا واعيين للامور السياسية ولأهمية اتحاد فنانين. كنا بدنا احنا نتجمع، بدنا حجة انه احنا نتجمع فنانين واصدقاء صرنا، وبدنا حجة انه نقعد مع بعض ونتناقش ونحكي مع بعض. فقررنا نعمل اول معرض سنة 75 يعني بدعم من القوى الوطنية اللي كانت موجودة يعني وقتها. هذا المعرض نقلناه من القدس على رام الله، على نابلس، على الناصرة، على غزة. وكنا احنا نروح نشارك في افتتاحات المعارض هذه. واللي كان يفتتح المعارض هذه بالطبع يجي كريم خلاف، يعني من القيادات الوطنية بهذيك الفترة، بسام الشكعة بغزة، توفيق زياد بالناصرة وكذا. ويجوا ناس كتير، ومن خلال هذه المعارض ومن خلال هذه الافتتاحات يصير في نقاشات عميقة، نقاشات عنيفة حتى بين الفنان وبين الجمهور. الجمهور بده يجبر الفنان يرسم أو يعمل الأشياء اللي هو بده إياها. بدنا نشوف الأرض المصادرة، بدنا نشوف السجون، الشهداء، بدنا نشوف الاحتلال، بدنا نشوف الحرية، يعني أمال ومشاكل الشعب الفلسطيني كلها بدهم يحطوها ويشوفوها في العمل الفني. بالطبع هذه أثرت علينا، وإحنا شوي شوي مع مقابلاتنا للقيادات الوطنية بهذيك الفترة، وصارت الصحافة تكتب، فإحنا صرنا ناخذ موقف إنه إحنا سياسيين أكثر من إنه إحنا فنانين. يعني الجو العام هذا كله وجهنا نحو السياسة. وبعدين تعرفنا على منظمة التحرير، وصرنا نسافر على بيروت، وقابلنا أبو عمار وأبو جهاد وجورج حباش وكلهم، وكانوا يستقبلونا بالأحضان ويستعملوا لوحاتنا أغلفة لفلسطين الثورة والمجلات اللي بيطبعوها. فكل هذا الجو يعني أعطانا انطباع إنه إحنا مش بس فنانين مهمين وسياسيين، إنه الثورة ما بتمشي من دوننا. فمشينا على هاي الحال تقريبا لغاية 87 88. وكنا نخاف إنه نسوي أي تجديد في العمل الفني، يعني إنه إحنا مفروض إنه نشتغل بالطريقة هاي. إذا اشتغلنا الطريقة الثانية هاي، مثلا إذا الفنان خطر في باله شيء، والفنان دائما بخطر في باله أشياء غريبة، الجمهور مش رح يتقبل وعيب وما بصير، يعني إحنا مش هذا دورنا. فصارت الانتفاضة الأولى. بالانتفاضة الأولى الكل بالطبع كان الكل يطلع يتظاهر، نسوان كبار بالعمر ورجال واختيارية وأطفال. وأنا واحد من الناس طلعت برضه سنة 88، طلعت في يعني مظاهرة، وكنت أنا متوقع إنه الناس يعرفوني، أنا سليمان منصور يعني، وأنا الفنان المشهور. كنت متوقع إنه الناس حاملين لوحاتي، بس يعني لاحظت إنه ما حدش منتبه مين أنا، وما حدش ماخذ باله لا من سليمان منصور ولا من أي فنان. الكل عم بيشتغل، يعني الكل عم بيقاوم، والكل عم بضرب حجاره من دون دورنا يعني كفنانين. بالطبع هذه خلت الواحد فينا يفكر أكثر، يعني إنه إحنا كنا ماخذين بحالنا مقلب. يعني إحنا كنا مفكرين حالنا إنه إحنا كتير مهمين، بس الظاهر إنه الثورة ماشية ومن دوننا، يعني من دون ما إحنا نسوي إشي. يعني هذه أعطتنا شجاعة،
أعطتنا شجاعة إنه نجرب بأشياء جديدة، وخاصة وقتها في كانت الفلسفة الأساسية تبعت الانتفاضة الأولى هي مقاطعة المنتوجات الإسرائيلية. فأنا كفنان، يعني أنا كنت بحكي عن حالي هلا، أنا يعني كفنان قلت طب أنا ليش أروح أشتري ألوان تقليدية، زيت وألوان مائية وكانفاس وأشياء من عند اليهود، ما كان في محلات بتبيع عنا إحنا، وبعدين أرسم ضد اليهود، في إشي غلط في الموضوع يعني. فصرت أبحث عن مواد خام من البيئة محلية، ورجعت لطفولتي. كنت أشتغل أنا وكنت أساعد أنا ستي مرات في عمل، يعني الإشي اللي بتذكره في عمل بيوت للنحل، تكون زي البرميل مسكر من كل النواحي بس في خزق للنحلة تدخل وتطلع، والمية واللباس الواحد يشتغل بالصيف، أطفال يعني. فكان هالموضوع تم عالق في ذاكرتي، فمباشرة فكرت في الطين والتبن والقش هذا، وصرت أشتغل في هذا الموضوع وأعمل لوحات من الطين. رحت بالصدفة أزور نبيل عناني، لقيته بنفس الفكرة عنده وعم بيشتغل في الجلد. بقول يعني احنا مش مهم هلا، يعني انه احنا دورنا بطل الاشي مهم زي ما احنا كنا مفكرين، والحكي اللي حكيته. فعم بيشتغل بالجلد وبحط حنة وريحة البيت كلها زنخة. ورحنا زرنا كمان فنان تيسيد بركات، لقيناه عم بغلي بقشر الرمان كنه ولا قشر البصل واشياء من هالنوع، بحاول يعمل الأحبار يعني اللي بيشتغل فيها. هلا هاي كلها يعني كل هالتجارب هاي اللي احنا كنا نشتغلها، فكرنا انه احنا نعمل مجموعة اسمها نحو التجريب والإبداع. نحو التجريب والإبداع اللي أنا بشوفها هلا هي حلقة الوصل، أهم حلقة وصل ما بين الفن اللي احنا كنا نعمله بالخمسينات والستينات والسبعينات وحتى الثمانينات، وما بين الفن المعاصر اللي عم بيصير اليوم. يعني طلعت الفنانين من اللوحة المربعة اللي معمولة بأدوات ومواد تقليدية، واليوم الفن تحرر كتير، مش بس احنا، يعني كان الجو العام تطور الانترنت، بس احنا كان لنا دور مهم جدا في انه ننقل الفن الفلسطيني من الاشي التقليدي اللي كنا نشتغل فيه للاشي المعاصر اللي عم بيحصل اليوم. بدي احكي ملاحظة أخيرة بس اللي ما لها دخل في موضوعنا. بجوز سنة 98 كان الدكتور منذر صلاح وزير التعليم العالي، وطلب مني أعمل دراسة عن التعليم في فلسطين. فعملت أنا الدراسة وبعدين قعدت أنا وياه. فأنا بقول له شيء غريب، يعني ليش ما صارش في كلية فنون قبل اتفاقية أوسلو؟ يعني بعد أوسلو صاروا الجامعات يتشجعوا يعملوا كليات فنون. هو كان مدير جامعة النجاح سابقا. قال لي أقول لك شغلة، إحنا طول الفترة هذه نحاول نعمل كلية فنون، وجامعة بيرزيت نفس الإشي، نحاول نعمل كلية فنون، وكان يجينا دائما منع. بقول مش بس كلية فنون، كليتين هم كانوا عليهم نوع من المنع التام، كلية فنون وكلية زراعة. فالذكي شوي بربط بين الكليتين هدول، أو النظرة أو الفلسفة الصهيونية لإلنا إحنا وجودنا هون. إحنا ناس ما إلنا بالأرض، وممنوع نعبر عن مشاعرنا بلغة عالمية يفهمها الناس. شكرا.